كما قلت لكم، قعدت لي شوية عجينه تاع الكوكي، جاتني واحد الفكره، تبعوني مليح. راح ندير بالعجينه هذه en forme de tarte كيما هكذا. نجيبها من الفريغو، نفرها مليح وندير بها en forme de tarte كيما هكذا. نوجدو le moule تاعنا، ال fond tarte تاعنا، نكربوه مليح من الفوق، نيغاليزيوه، نضربو بالفرشيطه باش ما يطلعناش بزاف. ما تنسوش بلي رانا دايرين كملك حلويات. نجيبو لكم frangipane، درت لكم الوصفة في الفيديو تاع البارح، ونزيدوها من الفوق كيما هكذا. ما نعمروهاش بزاف لين نقدروا يسيحلكم في ال four، ونحطوه في ال four على 180 درجه بين 40 و 45 دقيقة على حسب ال four. هاي la tarte تاعنا خرجت، راهي واجده. هكذا كيما راهي déjà هبال. تقدروا déjà تحبسوا هنايا، راهي ما شاء الله. طلعوا شوية crème chantilly ونطرحها من الفوق. لقيت شوية تاع تين في الفريغو، نقسموه شوية ونحطوه فوق التارته كيما هكذا. نكمل التزيين، وهاي التارته تاعنا لازمني نقسمها لكم تشوفوا، الله يبارك، بالكوكي في ال autour، frangipane داخل، شانتيي من الفوق، والتين اللي تين. شوفوا الله يبارك كيف جات مكمل داخل باللوز، الله يبارك ما شاء الله. هذه على جالكم، ما على جالكم لازم ينفوقها. كذا ما ذقتش منيح. مش نقولكم، لازم نتأكد منيح. اصبروا شوية. صدقوني صدقوني، ديروها ما تندموش عليها. لذز اللذة easy.